مرحبا بكم من جديد مشاهدينا متابعينا الى الجزء الثاني من برنامجكم الرياضي زون ميكس، ونواصل اذا الحديث عن اللقاء الودي بين الجزائر وغواتيمالا هذا الجمعه بجنوة. سيد مزينيغيد، الناحيه الفنيه ماذا سنستفيد من هذه المواجهه امام منتخب غواتيمالا؟ هل ستعرف التشكيله اسماء جديده يمنح لها الفرصه على غرار اشرف عباده احد الحارسين الجديدين؟ كذلك غياب حاج موسى، هل قجميس ستمنح له الفرصة في الرواق الأيمن أو شيش في وسط الميدان؟ أعتقد ما راحش يشوف كل اللاعبين في هذا اللقاء، بعض ممكن ولكن أعتقد أنه راح يلعب بالفريق الأساسي، اللي نعتبره احنا اللي معروفين دائما بن سبعيني، ماندي، بالغالي، ايت نوري، بوداوي ما يلعب، ما يكونش عنده في وسط الميدان. ممكن زروقي، تيتراوي ممكن يدخل في هذا اللقاء، او بين زروقي وشعيبي ومازا مع محرز و بن بوعلي، ممكن بن بوعلي او شيخة قويري. لا قويري ممكن قويري il faut du temps de jeu parce que ماهوش يلعب بزاف. ولكن المدرب تاعو تاع مارسيليا باي حذر، قال لك لازم ما نلعبوش كثير. المدرب تاعو في مارسيليا بالك شيخة وعمورة ولا ممكن يكون. والجدد ربما يدخلوا في اطوار اللقاء، الساعة الأخيرة أثناء اللقاء، وفي نص الساعة الأخيرة يدخل بعض منهم، ولكن ما راحش كيما دير ما تلقاهاش تفسير تاعها. كيما دير ما تلقاهاش تفسير. يلعب اللاعبين الاساسيين اللي مولفين يلعبوا، الفريق اللي نعرفوه اللي راهو يلعب دائما. يقول رايحين نطرحوا له سؤال: لماذا جبت الاخرين يهمنا؟ اذا كان راح تلعبهم ضد الاوروغواي، على الاقل لازم تلعب بالفريق الاساسي تاعك. وهذه المقابلات لو واش درتهم باش تشوف اللاعبين ولا باش تحضر الفريق اللي يكون واجد باش تحضروا لكاس العالم؟ واش هو الهدف تاع المقابلات هذه؟ اذا وقال لك نجرب. ايوا تجرب، ماهيش وقتها للاسف، ماهيش وقتها. نعم. كان ممكن هذا يكون من قبل لا كوب دافريك، كان عندك الوقت تجرب، هذاك الوقت ممكن كان تجرب. نعم. إذن عشية المباراة الودية بين الجزائر وغواتيمالا بمدينة جنوة، موفد قناة بطولة تي في نزيم بسول استجوب الإعلامي مهدي ضحاك وسأله عن الأجواء عشية هذه المباراة، وكذلك عن أهم ما جاء في الندوة الصحفية لفلاديمير بيتكوفيتش. جينا نشوفوا ولا كاين الجمهور تاعنا ولا حاضر، خاطر سمعنا بلي ما كاش بزاف اللي تيكي يتباعوا اونلاين. قلنا الناس راح تجي تشري ممكن في استاد، بصح ما لقيناش، ما كاش يعني ما كاش الغاشي، ما كاش شعب يعني، حتى اللي كيشي مغلوقين. اسئله سالناه الكثير على الحراس، يعني لو يدير حدث، يعني الناس تتكلم بزاف على شكون هذوما الحراس اللي استدعاهم، وعلاش استدعى هاد الاربع حراس، وعلاش حراس تاع الدوري تاع الشامبيونا ما عيطلهمش. يعني الجواب كما كان منتظر، ما كانش الجواب يعني حقيقي كما كنا نستناو، يعني يعطينا المعايير اللي خلاوه يختار هاد اللاعبين. يعني نبقاو نتسائلوا يعني في الخيارات هذوما، لانه جاب دو غارديان ما عندهمش الخبره، ايزون با ديكسبيريونس. شكرا للاعلامي وموفد قناه بطوله تي في نزيم بسول على كل هذه التفاصيل. ما فيش اقبال جماهيري كبير جمال رشدي مباراه مع غواتيمالا الى حد الان. غواتيمالا لان ماهوش معروف، يعني ماشي كيب تاع، ولكن مع الأوروغواي يوم الثلاثاء تكون، والمدينه تورينو تكون قريبه على ليون وعلى المنطقه، يكون فيه جمهور كبير، يكون فيه جماهير كبار نهار المقابله. نتمنى ان شاء الله كل التوفيق للمنتخب الوطني. هذا الجمعه بدايه من الساعه 8:30 ليلا الجزائر غواتيمالا ضمن الاستعدادات للمونديال الامريكي. الى المنتخب الوطني الأولمبي، وكذلك أقل من 17 سنة المنتخب الأولمبي سيخوض هذا الجمعة أول مباراة ودية تحت قيادة المدرب الجديد رفيق صيفي. المنتخب سيواجه
منتخب الكونغو الديمقراطية بملعب 5 جويلية في إطار التحضيرات لتصفية الألعاب الأولمبية 2028. السيد مزيان نغيل، اختبار ودي أكيد مفيد مع منتخب الكونغو الديمقراطية. هي هذه مناسبة ومناسبة مليحة لأن الفرق كل الفئات الشبانية تلعب في لي دات فيفا هذو. لما الفريق الوطني الأول يلعب ممكن لا فاي ولا غدوة من ذاك كل الفرق الوطنية كل الفئات لازم كذلك تتربص وتدير اللقاءات، تلعب ضد فرق أجنبية. لازم هذه تكون عادة، لازم تكون عادة لكي حقيقة نجمون نعيروا نقارن نقيموا المستوى تاع الفرق تاعنا. هذه مبادرة حقيقة راهي في المستوى ولازم تتكرر. هذه لازم راح تكون في مباراة ودية ثانية مع نفس المنتخب يوم الاثنين. نعم. دائما بملعب 5 جويلية. نعم، يعني امور هكذا، لا هكذا لازم تمشي الامور في الفرق الوطنيه، لازم هكذا تمشي الامور. مباراة الدولية مباراة كل ما تكون دات فيفا ليكيب ناسيونال تلعب هذه الفرق الشباني كل الفئات لازم يفو فيغ اوسي دي ماتش. لازم جمال راشدي، فرصة لرفيق صيفي للوقوف على إمكانية لاعبيه، استدعى 25 لاعب منهم 9 ينشطون في الخارج. تجربة يعني كما يقولوا تري انتريسونت لرفيق صيفي اللي جاز في مولودية الجزائر مساعد أدجوان، مدرب مؤقت كذلك. مؤقت. نظن باللي تكون عنده الفرصة باش يكون عنده نظرة شاملة على اللاعبين اللي جاوا. كان عنده بزاف يعني يلعبوا في الفرق الأجنبية. 9 من 25. من 25 يعني سي ديجا كومام امبورطون في لاطرونج داج هذه، سي ديجا امبورطون. يعني هي المشكل نحاول الشامبيون اسبوار لهنا الراديو كان هذه سي اون ايرور مونيمونتال. تحي شامبيون اسبوار تو بريباري لي جوز اولمبيك ما تنجمش غير معقول هذه، لا غير معقول. كيف تنحي انت شامبيون اسبوار وراهم هذوك اللاعبين هذوك اللي يقدر يسلك يطلع سونيور يسلك واللي ما هم تبحروا. قال انا على حسب المعلومات تاعي قال لك كاين 1200 جوار ابري كي سون دون لا ناتور، يعني ما ولاو يلعبوا في الفرق الصغار خاصة تاع مواليد 2004 هم اللي راحوا الضحية. 2004 2004 اللي راحوا الضحية عمرهم اخويا في 2004 عنده 22 شحال 22 مازال ما غلقوهمش. دونك هذيك هي نظن باللي غلطه، ولكن المبادره يعني لاباس بها تاع يعني تاع على راس الفئه كي يكون رفيق يعرف الكره، ونظن راح ينجح ان شاء الله في من ان شاء الله كل توفيق. هذا هي ان شاء الله. اللقاء على الساعة 6 مساء بملعب 5 جويلية. من جهته المنتخب الوطني الأقل من 17 سنة دورة مؤهلة إلى الكان 2026، دورة اتحاد شمال أفريقيا التي انطلقت يوم الثلاثاء الماضي بمدينة بنغازي الليبية. المنتخب بداية كانت مميزة، فوز على ليبيا 5-1. هذا الجمعة مباراة ثانية ستكون قوية مع المنتخب المغربي على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت الجزائر. نعم، المقابلة هذه بعيار وتقييمية كبيرة، لأن نظن الفريقين يعني متشابهين في مستوى اللعب وطريقة اللعب، ولذلك نظن أن مقابلات هذو ملاح، لأن حقيقة تعطيك مستوى تاع المستوى الكروي للفئات الشبانية في داخل الوطن. لأن احنا هذه الفئات الشبانية ما راناش عاطينها يعني المصير حتى من الناحية الإعلامية، يعني ما تكلموش عليها كثير ومجهولة تماما، حتى من بعض الفرق مجهولة تماما. ولذا نعطيو لها قيمة لما على الأقل على مستوى الفرق الوطنية نعطيوها الترويج اللازم ونتكلموا عليها أكثر ونتبعوهم، وحتى لو التلفزة لو كنت تكون حاضرة تكون أحسن وأفضل بالنسبة لهذه الفئات. الفوز أو تعادل على الفئة هذه، الفئة تاع أقل من 17 سنة كنا يتي شامبيون دافريك، شامبيون عربي 2022 وراهم اللاعبين هذوك، ورا اللاعبين اللي كانوا في ذاك الفريق. نورمالمون اليوم راهم في ليكيب اولمبيك نورمالمون. كاين اللي راحوا لترونجي، كاين اللي راحوا لقطر، كاين اللي راحوا، ولكن هنا كاين اناطوف، كاين شحال ما كانش بزاف. واش كاين؟ ما كانش بزاف. واش كاين؟
مش كاين حبيبات صغار الفريق هذاك اللي اون ايتي كوميم شامبيون عرب. كاين قاسي، كاين حماش اللي في مولودية الجزائر، كاين اللاعب تيشتيش اللي في شبط القبائل، هناك كاين بولعراس اللي راه في اتحاد الجزائر. هادو كانوا في اكاديميه الفاف بسيدي بالعباس اغلبيه. كانوا في الاكاديمي. نعم. وهذاك بتاع عمر هذاك وداك اللي كانوا يلعبوا في الخميس مليانه. هذوك هما اللاعبين اللي من بعد غادروا البلاد. هادوك انا كي تكون انت فريق يعني نورمالمون تفتخر به يدي شامبيون عرب. نورمالمون هذيك هي لا كونتينيتي باش تلحق ان سيرتان مومون تخرج اون كريم، تخرج لك اون إليت دو جوار كي سون كاباب دو جوي اون ايكيب سونيور. هذه هي مباراة مع المغرب كي ما تكونش المتابعه تاع الفرق كانوا يسون ابوندوني. هذه هي الفوز على المغرب راح يفتح باب التأهل للكان. خلاص يعني الفوز ضد المغرب سي التأهل اسيوري، لان كاين 3 فرق اللي يتأهلوا على 5. نعم. الفريق الليبي اللي خسروا 5-1 يعني هو اللي يستضيف هذه المنافسه هذه. نظن باللي شويه صعيبه عليه باش يعاود يرجع قوه تاعو. تونس اللي خسرت 2-0 مع المغرب، والمصر كانوا معفيين. دونك نظن باللي غدوه ان شاء الله يعني مقابله مصريه. نعم، مصريه للمنتخب الوطني لأقل من 17 سنه تحت قياده امين غيموس. بالتوفيق ان شاء الله للمنتخب الوطني. الى الرابطه المحترفه الاولى تسويه الرزنامه على الجوله 17 من الرابطه المحترفه الاولى، والتي عرفت فوز مولودية الجزائر على شباب بلوزداد في لقاء الدربي دون حضور الجمهور بهدف مقابل 0، وكذلك فوز شاوية القبائل بملعب 5 جولي على اتحاد الجزائر بنفس النتيجة هدف مقابل 0. المولودية تقترب وتخطو خطوة عملاقة نحو التتويج بلقب البطولة للمرة الثالثة على التوالي والعاشرة في تاريخ النادي. كيف تقيمون مباراة الدربي بين المولودية والشباب؟ مزيان نغيل وكذلك جمال رشدي. عند المقابلة يعني ما صراحة مثيرة، لأن ديربي مثيرة أكيد أنها كاش الجمهور بدون جمهور، ولكن مقابلة كما قلنا مقابلة مثل هذا وما فيهاش الجمهور قلنا سي كوم اون فات سون اون ميوزيك سون انسترومون، تولي غير العب تعيط في التيران لا ديبونداد والزقا. كان في احتجاجات كبيره وتسمع المناوشات يعني بكل صراحه يعني ديسيفون. مقابله هذه حطها في النسيان، لان ما شفناش قضيه اللعب، ما شفناش لعب كبير، ما شفناش حاجه اللي تتمتع بها، وشفنا كل ما لا نريده في كرة القدم. احتجاجات على الحكام، وحتى الحكام ربي ما يدافعوش ميم با على شخصيتهم. حكام تحاكم انت هو السيد في الميدان، انت هو اللي تاخذ القرارات، وانت اللي تعدل ما بين اللاعبين وما بين كل الموجود في الميدان. ما يدافعش حتى على شخصيته على نفسه. واش كان بعض اللاعبين اللي لازم يخرجوا بكارت حمراء من البدايه، يخرج احتجاج الاول الثاني تخرج. لازم باش الحكام تعاود ترجع لهم الهيبه وترجع لهم باش يطبق مسؤوليته في الميدان، لازم يكون عنده الصرامه والشجاعه اللازمه. لاعب ولكن اذا كان عنده تعليمات يقولوا سير اللقاء، التعليمات روح لدارك، يقولوا سير اللقاء، روح واش نسير اللقاء عنده مسؤولين حكم بدون جمهور. ما كانش جمهور، ما عندك على واش تخاف. بدون جمهور ما تدافعش على شخصيتك. انت هو الحاكم في المقابله، انت السيد فوق ارضيه الميدان، انت هو السيد فوق ارضيه الميدان. انت لازم المقابله ما تهربلكش من يدك، ما لازمش كل واحد يدير كما يحب. بوخلفه راح كل شيء الا هيبه الحاكم مفقوده. بوخلفه فقد السيطره على اللقاء، هو اللي كان حكم دولي. بوخلفه نبيل هو اللي كان للاسف حكم دولي، حاكم في هذا المستوى دولي ما قدرش يسير مقابله بدون جمهور، ومقابله كانت سهله يعني ماهوش اكيد فيه شويه احتجاجات ممكن تكون في اللقاء، ولكن ماهوش الى هذا المستوى باش حتى الحاكم يولي يهرب
يهرب باش ما يسمعش لي جوار اللي يتكلموا زي ما معاه. راجل. انا حبيت نتسائل، جو بوز اون كيستيون. كيف حبيت انت تسوق بطولة البطوله تاعك كي تلعبها ويكلو ودير يعني السينما هذيك اللي صرات البارح، وحاكم فابل بزاف ما عندوش انا بور مو الى ايتي تري لوان على النيفو تاعو تري لوان. نو دي ماتش كيما هادو اونجو ديربي ولا تجيب لو ميور اربيت، الميور اربيت تاع اللي كاين في الجزائر ديرو هادو اعطيو دي ماتش ان بو موان امبورطون. كيفاش كيما قال مزيان الحكم دولي منذ سنوات حكم عديدة. دولي سافو دير كوا حكم دولي في الجزائر حكم سافو دير كوا هم داروا غلطات كبار يعني في مقابلات اخرى داروا غلطات احسن المدربين احسن الحكام تاعنا داروا غلطات كبار. ولكن هنايا هذه مش مساله شخصيه. هنا في الماتش كيما هذا تاع البارح كاينه لا ريفاليتي سبورتيف. نعم. وديبوردات شويه شوية حساسية الناس ولات يديروا فتنه في لي ريزو سوسيو وكذا. ولكن ما لازمش نعطيو هذه الصوره هذه مشوهه كاع. يعني حتى نقول الحكام والله الحكام وحبينا نسوقوا هذا. شوف الحكام اذا كان ما يدافعوش على نفسهم وما يدافعوش على المهنه اللي راهم يقوموا بها وما ياخذوش المسؤوليه تاعهم، سواء اذا كان عنده الضغط ما يقبلش وما لازمش يقبل الضغط وما لازمش يقبل التدخلات، ولازم بوابه الضمير تاعو يكون السيد في الميدان. اللي يستحق كارت احمر يخرج، كي تخرج 4 5 6 اذا كان لازم الحال. وبهذه الطريقه لترجع اللاعبين للطريق يتسقموا، وانت كذلك تحترم المهنه تاعك وترجع لها الهبه تاعها. اذا كان تسمع ويقولوا لك لا معليش هذه وسير وما ديرناش هذا وما تخرجش وما ديرش منها، حط الصفاره هذيك حطها وقال خويا اللي حب يجي ربي يجي. شوف جمال مولوديان والله العظيم كلمه كلمه الاخيره. كثر انت شفت احنا جزنا مع المراحل هذو. كنت تشوف انت لاعب يروح يهضر مع السي حنصر الله يرحمه الله يوسع عليه بهذه الصفه هذيك جامي ما يلحقش ولا يهضر معاه يدير يدو في دارو. سي لا موندر دي شوز هذه. الفيفا هذا الخميس ولا يطبعوا فيه. شوف الفيفا هذا الخميس اصدرت قرارات جديده بخصوص التحكيم في المونديال. لا يحق لاي لاعب ان يتكلم مع الحكم الا قائد الفريق في المونديال المقبل. خدت قرارات جريئه جدا الاتحاد الدولي، والحكم والقائد الفريق الوحيد اللي عنده الحق يتكلم مع اللاعب. اي لاعب راح يتكلم مع الحكم تخرج له البطاقه الصفراء. وانت على حسابك لي كابيتان ديكيب راه ما عندهم قالت هذيك الهبه وباش يتكلموا على المونديال. المونديال وهنا كي تتكلم دير هذا المونديال هذا لا ميجور تكون تطبقها في الجزائر. نعم. ان شاء الله يكونوا لي كابيتان ديكيب يكونوا مربصين شويه وما يديروش السينما. طيب مولوديا حسمت لقب البطوله. نظن باللي يعني المدير تخصها 13 نقطه يعني مازالوا عندهم 9 نقاط على الثوره وعندهم 3 ماتش. مازال 9 مباريات عندهم. ايوه مازال 9 مباريات. نظن في 9 مباريات ولا ما وعندهم مباراه شحال من مباراه متاخره. مازال 3 مباريات زائد 6 جولات. نعم. لا في ماتش نظن باللي خلاص. نظن باللي خلاص 99%. نعم. إلى قضية الساعة على مستوى كرة القدم العالمية. المنتخب السنغالي الذي جرد من اللقب القاري رغم أنه فاز على أرضية الميدان عن جدارة واستحقاق أمام المنتخب المغربي. المحكمة الرياضية الدولية وافقت وقبلتها يوم الأربعاء طعن الذي تقدم به الاتحاد السنغالي لكرة القدم خطوة أولى في انتظار الفصل في هذه القضية. جمال رشد هي كانت حقيقة كانت عندهم 20 يوم يعني باش يديروا الطعن تاعهم في الطاس لان كانوا داروا جايتين كوريسبوندونس لا كوميسيون دابيل باش يعطوهم لي موتيفاسيون نوتيفيكاسيون سكون ابل لو موتيفي. كانوا عندهم 20 يوم باش نظن باللي داروا لو نيسيسير. نظن باللي الفريق لي ريسبونسابل سينيغالي في رئيس الجمهوريه حتى يعني ابسط سينيغالي هم متحكمين في هذه القضيه هذه وراه داروا لي شوز كيما لازم.
وكلفوا محامين. داروا محامين، داروا يعني داروا دي بلانت بور كوريبسيون قالت ماهوش غير لا بلانت هذه برك. انا نظن باللي على حسب المعلومات اللي عندي وعلى حسب ما سمعت لي زافوكا وهذاك الصحفي مولينا ولا ما نظنش ما يلحقوش ميم با الاخر، لان يا فيش دو فورم دي الديبار ديجا تاع لا كوميسيون دابيل دارت ان فيش دو فورم افيك لا بريزونس تاع هذاك التونسي البريزون دو فيدراسيون رئيس الجامعه تاع التونسيه تونس معز معز. اللي عنده ان كونفلي دانتيري افيك pour la simple bonne raison qu'il est membre de l'UNAF. وفي اليوناف كاين في لابارتي ماروكان كي مو سي مومبر، دونك يا ان كونفلي دانتيري ساشون بيرتينامون كو معز كان يعني باش يتاهل هو كرئيس الاتحاديه التونسيه كان عنده يعني المسانده من طرف يعني رئيس الاتحاديه المغربيه تاع كره القدم، واللي هو كان داير له الضغط باش ما يجبدش روحه من الكوميكس، لا كونديداتور تاعو من الكوميكس باش يمنع وليد سعدي باش يجوز، فهمتني. دونك من بعد كان تدخل اخرى على سلطه الجزائر يعني تاع البلدان باش سي معز يجبد روحه. فوالا هذه دونك هنايا ديجا يا ان بروبليم دو فيس دو فورم، بالك ما يلحقوش ميم با في لاناليز لو تاس. هو ما كانش معز، ماشي معز اللي كان مترشح، كان النائب تاعو النائب اللي كان الوالد تاعو الرئيس السابق تاع النجم الساحلي التونسي. فوالا واحد منهم ان تولي كا، ولكن على حسب المعلومات اللي عندنا يقول لك باللي رئيس الاتحاديه تاع المغربيه هو اللي ايدوا باش يكون يعني على راس الاتحاديه التونسيه. ننتظر الطاس اذا رد الاعتبار للمنتخب السنغالي واللقب القاري المجسم يبقى عند السنغال. لا الى حد الان هذو كل راهم يعني كل قرارات مؤقته حتى ياخذوا القرار النهائي، ولكن يظهر لي ان الامور ماشيه انها تقعد على حالها والسنغال يحتفظ باللقب تاعو وبالكاس. الكاس التي ستعرض امام الجماهير هذا السبت 28 يوم 28 في باريس ضد بيرو. نعم في اللقاء الودي ويكون يعني جمهور كبير يعني في ملعب المباراة الودية بين السنغال والبيرو. يفون بريزونتي الاخر المجسم يعرض امام الجماهير السنغاليه وكذلك كانوا طلبوا التسريح يعني حقيقه تاع الاخر تاع لاكاف على لان بداو خرجوا ان تروفي اللي اون ليتيج زادوا طلبوا التسريح وكيعطيو لهم التاس عطاو لهم ديسيزيون باللي حتى حاجه ما تغير حتى القرار النهائي ما يرجعوش الكاس، دونك يقدموا الكاس للجمهور في باريس. نعم التونسي هو جنيح نعم هو تاعو اللي كان الرئيس السابق للنجم الساحلي التونسي. نعم وصلنا للختام، شكرا لك يا نبيل جمراجلي، اشكرك كثيرا على الحضور معنا واثراء كل هذه المواضيع كالعاده. كذلك سيد مزنغيل محل البرنامج، شكرا لك. شكرا صحة مصطفى، صح من الجمال. نعم. وننتظر لقاء الجزائر غواتيمالا للحديث عنه بعد المباراة إن شاء الله. إن شاء الله نديروا مقابلة مليحة هكذا يكون عندنا واش نقولوا إن شاء الله. شكرا لكم جميعا مشاهدينا متابعي الأعزاء، وابقوا وفيا لبرنامجكم الرياضي زون ميكس واشتركوا في مختلف منصات التواصل الاجتماعي لبرنامج زون ميكس. شكرا لكم، إلى اللقاء الملتقى سيتجدد بحول الله يوم الاثنين المقبل. السلام عليكم.